السلام عليكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يلا بينا نسامي الله ونصلي على رسول الله ونعمل مع بعض اجمل شوية مهلبية بطعم مميز جدا وجديد من نوعه. في مننا كتير ما بيعملهوش بالطريقة دي او اصلا ما يعرفش عنه حاجة، او في ناس ما بفضلهاش، بس دي طريقة جميلة جدا. هنعمل المهلبية او الكريمة بمكون جميل جدا موجود عندنا في السوق دلوقتي. هنعملها بالسفندي او اليوسفي زي ما انتوا بتسموه. هنجيب السفندي بتاعنا نغسله غسلة كويسة، بعد كده هنمسك كل حباية نقسمها 2 بالشكل اللي احنا شايفينه ده. طبعا بنصفيه في العصارة بتاعتنا، في المصفى العصارة زي ما احنا شايفينها كده، او سواء هنضربه في الخلاط، بس طبعا لازم نطلع البذر كله الاول قبل ما نضربه في الخلاط علشان البذر طبعا بيدي مرارة. بس انا فضلت ان انا اعمله بالعصارة. يعني عملت حوالي كيلو من اليوستفندي، طلع معايا حوالي نص لتر من العصير. انا هستخدم لتر من المية وعصير السفندي. انا حطيت نص كمية بس، لو حابين تعملوا الكمية كلها صافي من العصير بيبقى جميل جدا، ده حسب رغبتكم. هنزل بحوالي 7-8 معالق من السكر، عليهم 5 معالق كبار من النشا السادة، سواء نشا فرط من عند العطار او تذاكر. هنبدأ بقى نقلب المكونات كلها الاول على البارد علشان ندوب السكر والنشا بتاعتنا، مبقاش فيه اي تكتلات قبل ما نرفعها على النار، ويبقى زيها زي اي مهلبية يا جماعة. عادي خالص ان احنا بنتني نقلب فيها تقليب مستمر لحد ما تتقل وتوصل القوام المطلوب. كده المكونات بتاعتي كلها دابت، ما عادش فيه اي تكتلات. بعد ما قلبتها على البارد برفعها بقى على النار وبتني اقلب فيها تقليب مستمر لحد ما تتقل. السفندي يا جماعة طبعا في الناس ممكن ما تحبوش، في نسبة مزازة كده، بيبقى هو اللي مطعمه اصلا. مهلبية جديدة لازم نعمل تغيير كده من وقت للتاني، لازم نستفاد بكل نوع فاكهة وخضار موجود عندنا في السوق. لازم نتعايش مع الجو ونستفيد بكل الانواع الموجودة معانا في السوق، مش لازم نتن مربوطين على انواع الكسر التقليدية. بنعمل من وقت للتاني كده، نستخدم الفاكهة الموجودة عندنا ونعمل بيها اي نوع حلو كنوع من التغيير. الخليط بتاعي بدأ ان هو يتقل ويوصل للقوام المظبوط. هنبدأ بقى نطفي عليه النار، وهنجيب البولات بتاعتنا وهنبدأ نعبي المهلبية بتاعتنا. هنسيبها بقى تبرد خالص قبل ما نحطها في التلاجة طبعا، وبعد كده هنبدأ نزينها بأي حاجة متوفرة عندنا، سواء جوز هند، مكسرات، زبيب، اي شيء متوفر عندنا. بس نسيب الخليط يبرد الاول، وقبل ما ندخلها في التلاجة او بعد ما نطلعها مش هتفرق، نبدأ نزينها التزيينة الموجودة عندنا. طبعا بيبقى طعمه جميل جدا باستثناء انواع الكسر اللي احنا عارفينها. اتمنى الفكرة تعجبكم، واتمنى اكون افدتكم، وباذن الله نتقابل في وصفة جديدة، والسلام عليكم.